السلام عليكم، أهلا وسهلا بيكم في قناتي هانور أرت. النهاردة هستعمل نوع مختلف من الشبك، وهستعمل 3 أنواع من الخيط. هجربهم وهنشوف في الآخر ايه النوع المناسب مع الشبك ده. في البداية الشبك ده المربعات فيه كبيرة حوالي من 6 ل7 ملي، مش كل المربعات زي بعض، في مربعات أكبر من كده وفي مربعات أصغر من كده. بالنسبة للطول هيكون 23.5 سنتيمتر، وبالنسبة للعرض هيكون 37 سنتيمتر. الشبك ده هجرب فيه 3 أنواع مختلفة من الخيط، وفي نهاية الفيديو هنعرف ايه النوع الأفضل والمناسب مع الشبك ده. أول نوع هستعمله هو خيط ليدي يارن. طول بكرة الخيط 110 متر، ووزن البكرة 100 جرام، والخيط 100% مايكرو بوليستر. مواصفات الخيط وتعليمات الغسيل وكل حاجة تخص الخيط كلها موضحة على الشاشة. هحتاج بكرتين من الخيط، وإيد للشنطة، وحلقتين معدن، وأي نوع أو أي شكل يكون متاح ومتوفر عندي، سواء ده النوع الأكليريك أو النوع المعدن. وهستعمل إبرة كروشيه. الإبرة دي هيكون مقاسها 4 مليمتر، والخيط هيكون زي ما احنا شايفين الفتلة بتاعته رفيعة بالشكل ده. بدأت اشتغلت فعلا في أول جزء من الشنطة، وكانت دي النتيجة. ومحبتش أكمل الشغل لسببين. أول سبب إن الخيط بيلزق وبيشبك في الجلد بالشكل ده، بيشبك في أي حاجة، لو لمس أي حاجة بيلزق فيها، ودي كانت حاجة صعبة. الحاجة التانية هي إن الخيط نفسه وأنا بشتغل بيه الكروشيه هو بيشبك في بعض، بينتش في بعضه. فعملت الجزء ده وكان صعب جدا في الشغل، وأخد مني وقت طويل. عشان أفك الخيط من الشبك احتاجت 4 ساعات. الخيط صعب جدا في الشغل، من أصعب الخيوط اللي ممكن أتعامل معاها. وهنا حدي مثال لغرزة سلسلة عادية، هشتغل من غير شبك ولا أي حاجة. هنجرب مع بعض غرزة سلسلة. أول مشكلة هي مشكلة الشراشيب دي، وأنا بشتغل بالإبرة. الإبرة بتدخل فيها من غير ما أخد بالي، فده بيخلي الخيط يلزق زي ما احنا شايفين بالشكل ده. فبضطر ان انا افك الغرزة او اكمل. فدي كانت اول حاجة، ان انا ما ينفعش اشد الخيط على الابرة، لازم اريح الخيط على الابرة واشتغل بغرز واسعة. ده هيمنع وهيقلل تشابك الخيط مع بعضه او لزق الخيط في بعض. بس برضو علشان انا متعودة على شد الخيط، فايدي دايما بتشد فتلاقي الخيط لزق في بعضه. فلازم اريح الخيط بالشكل ده علشان الغرز ما تشبكش في بعضها. وده بيكون على الشبك أصعب، على الشبك بيكون الموضوع صعب. فعشان كده فكيت الخيط وقررت ان انا ما كملش بيه. فاستعملت النوع التاني من الخيط، هو نوع خيط سلسلة ألفا، الخيط العريض. أخدت بكرة ونص خيط، وأعتقد لو كنت هكمل بيه كان ممكن يعني أدخل في بكرتين خيط. فتلة الخيط عريضة، وبدأت أشتغل بيها غرز سلسلة على الشبك. أول حاجة بحط الشبك على بعض بالشكل ده وبثبته بمشبك، علشان هربط أول حاجة الجوانب. هربط جوانب الشبك بالخيط، وأبدأ من أول مربعين موجودين من فوق وأدخل فيهم الخيط. طرف الخيط أنا حددته بقى شبه الإبرة، وهدخل الخيط في أول مربعين مع بعض، وأربط كل مربعين مع بعض لغاية لما أوصل للناحية التانية.
ده كده شكله بعد ما اتربط، وفي النهاية بعمل ربطة أخيرة للخيط، وده هيكون كده الشكل الأساسي للشنطة. بسحب الخيط وبجيب إبرة الكروشيه اللي هي مقاس 4، وبسحب الخيط عندي من أول مربع من هنا، وبعمل أول غرزة هي غرزة سلسلة. بسحب الخيط وأدخله في المربع اللي بعديه، شايفين من هنا، وأسحب الخيط مرة تانية جوه حلقة الخيط وأدخله في المربع اللي بعديه. طرف الخيط بدخله ما بين الغرز من جوه، بطلع وانزل بيه ما بين كل غرزة لغاية لما يختفي تماما، وبكمل الغرز بنفس الترتيب. وصلت للجنب التاني، هكمل الغرز بشكل طبيعي وأعدي فوق ربط الخيط وأكمل الغرز. وصلت لآخر غرزة عندي في الصف، فهطلع الإبرة وأدخلها من الناحية التانية في أول غرزة تحت الخيطين، وأسحب الخيط الأخير وأنزل تحت، وأسحب الخيط مرة تانية جوه حلقة الخيط وأكمل غرز السلسلة زي الصف الأول بالظبط. خلصت الصف الأول والتاني، هبدأ في الصف التالت، هتكون نفس البداية اللي عملتها في الصف اللي قبليه. بقفل الصف وانزل تحت اشتغل صف جديد وهكذا. بداية من الجزء ده بدأ الشبك ياخد شكل منحنى، والمربعات حجمها بيتغير، فطبعا أثر على شكل الغرز. بقت الغرز زي ما احنا شايفين بقت متداخلة مش منظمة، ومش كل المربعات قد بعض، في مربعات مكتملة، في مربعات مش مكتملة، في مربعات حجمها أكبر من اللازم. في النهاية بنلاحظ إن الخيط سايب فراغات بين الشبك، ومش ماشي بشكل مستقيم في كل المربعات. زي الجزء اللي فوق ده، شايفين هنا واخد شكل منحنى والخيط داخل في بعض لأن المربعات مش مظبوطة. ففكيت الخيط وهجرب نوع أخير من الخيط، وأبدأ هنا أحدد صف في النص بالظبط، علامتين للصف اللي في النص، بيبدأ من العلامة اللي تحت لغاية العلامة اللي فوق. وده عشان هستعمل لونين من الخيط، فهعمل تقسيمة ألوان. لو هستعمل لون واحد فمش لازم أقسم الشبك، وبخلي بالي من المربعات الصغيرة والمربعات الأكبر من اللازم. المربع الكبير بتعامل معاه كأنه مربعين، والمربعات الصغيرة بتخطاها. هستعمل خيط اسمه رمش العين، ودي المواصفات بتاعته. الخيط زي ما احنا شايفين هو خيط شبه الشعر وخيط رفيع،
مواصفات الخيط موضحة على الشاشة، الوزن 100 جرام، ومش كل بكرة قد التانية، في بكرة بتبقى أقل شوية وبكرة أزيد. وبرضو دي تجربة، مش هكمل الشغل بإبرة الكروشيه، بس هجرب معاكم إبرة مقاس 3.5 مليمتر، وهنشوف شكل الخيط مع الكروشيه ازاي ممكن أتعامل معاه، وهل هيديني شكل في الآخر كويس ولا لأ. الغرز بتكون سهلة على الشبك، مش صعبة زي الخيط اللي استعملته في الأول خالص. المشكلة الوحيدة هي إن شعر الخيط بيدخل ما بين الغرز، وده بيداري على أهم ميزة في الخيط، ميزة الشعر. ملمس الخيط عامل زي شعر القطط أو فرو القطط، فلو هكمل كده الشعر ده كله هيدخل جوه الغرز ومش هستفيد من شكل الخيط. ففكيت الخيط وهغير الإبرة، بس هستعمل إبرة كنفة بلاستيك. بسحب الخيط جوه الإبرة، والإبرة البلاستيك هي بتكون واسعة والمربعات عندي كبيرة، فده هيكون سهل في الشغل. هسحب خيطين بالشكل دوت، وأربط الخيط في الطرف في النهاية بعد ما بقصه. هنا هشتغل غرز مستقيمة، والغرزة بكررها مرتين، يعني بسحب الخيط من مربع وبسيب مثلا 4 أو 5 مربعات، وأكرر الغرزة مرة تانية في نفس المربعات. يبقى هنا دلوقتي بعمل ايه؟ بعدل شعر الخيط بالإبرة، وبرجع أكرر نفس الغرزة في نفس المربعات. ممكن أعملها على 4 على 5 على 6، مش هتفرق. المهم ان هي تكون في الآخر الخيط مشدود كويس وبيديني الشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. لما بوصل للمربعات الصغيرة أو اللي هي غير مكتملة، فأنا بتخطاها، يعني بشوف المربع اللي بعديها أو اللي قبليها يكون مربع كبير، وبكمل الغرز. بقص الخيط وبحضر خيط جديد بسحبه على الإبرة، واربط الخيوط مع بعضها. ممكن اربط كل خيط مع اللي قصاده، ممكن امسك ال4 خيوط بالشكل ده واعمل ربطة واحدة. الربطة دي لما اكمل الغرز تكون داخلة جوه، ما تكونش من بره الشنطة. بتأكد كويس ان الخيط مشدود، وبرجع مرة تانية بكمل الغرز زي ما احنا كنا ماشيين. هنا المربعات الصغيرة زي ما قلت بعديها بدخل في المربعات الكبيرة اللي بعدها، ما بدخلش فيها الإبر أبدا، ومش بدخل فيها الخيط بيعدي من براها. وهنا عقدة الخيط أو الربطة شدتها ودخلتها من جوه. بعد كده هرجع أكمل الغرز بشكل طبيعي، وبدور على المربعات الكبيرة اللي هي انتهت في الصف من أول هنا مثلا، وبعدين بكمل الغرز بنفس الترتيب. لما أبدأ صف جديد هبدأ من آخر مربع انتهى فيه الخيط، ده لو اللون أسود. طيب لو اللون فاتح، هدخل الإبرة في المربع اللي بعديه على طول. هسيب المربع اللي انتهى فيه الخيط لأول صف، وأدخل الإبرة في المربع اللي بعديه على طول، وأعمل الغرز بنفس الطريقة. وبنتبه دايما إن المربع اللي هدخل فيه الإبرة لازم يكون مربع كبير، ما يكونش مربع صغير أو مربع مش مكتمل، لا أنا هدور على مربع كبير.
عشان هدخل الإبرة فيه مرتين وأكرر الغرزة مرتين. هبدأ دلوقتي خياطة الجنش وهتكون فوق الغرز بالطريقة اللي احنا متعودين عليها. بدخل الخيط في المربع اللي قبليه اللي قبل الجنش، بعد كده بعدي الخيط فوقيه وبدخل الإبرة في المربع اللي بعديه على طول، وبكرر الغرز لغاية لما يثبت معايا.
وانا بشتغل الغرز في المنحنيات بخلي بالي ان الغرز تكون ماشية بخط مستقيم، وبدور دايما على المربعات الكبيرة اللي هكمل فيها الغرز. خيطت الجانش من الناحية التانية، ودلوقتي جاء الدور على خياطة ايد الشنطة. هخيط ايد الشنطة زي ما خيطت الجانش بالظبط. اهم حاجة ان هي تكون في النص بالظبط، ما تكونش بتتجه لأي ناحية وانا بشتغل، تكون ثابتة في مكانها. بعد كده بلف الخيط حواليها وبعديه في المربعات اللي حوالين ايد الشنطة، وبخيط فوق الغرز عادي جدا، وبكرر الغرز اكتر من مرة علشان تتغطى تماما بالخيط، وبرضو بفرد الخيط وانا بشتغل في الغرز. هبدأ أشيل علامات اللي حطيتها في نص الشبك بالظبط. خلاص كده انتهى دورها، وانتهيت من الغرز وإيد الشنطة. جزء البلاستيك الموجود من تحت ده دلوقتي أنا ممكن أقصه وأتخلص منه، لأن هو خلاص كده ما بقاش ليه دور، وكان مهم في البداية بس علشان أثبت البلاستيك مع بعض وأعرف النص فين. جهزت قماش البطانة، وقماش البطانة ده قصيته حوالين الشبك اكبر شوية، يعني هو هيكون اكبر من الشبك بالشكل دوت. ودي قماشة متنية على اتنين، دي مش قماشة واحدة، القماشة دي طبقتين على بعض. كانت المسافة كبيرة شوية، فاحتجت ان انا اضيقها، وهشتغل الخياطة بالشكل ده على نفس شكل الشنطة. يبقى هخيطها على المكنة بالشكل دوت الطبقتين مع بعض، وحتني القماش من هنا وحتنيه في الجوانب التانية. خيطت البطانة زي ما احنا شايفين، عملتها بالميل اللي عليه الشنطة، وتنيت القماش وخيطته، وزي ما احنا شايفين كده يعني هو ده هيكون مقاسها. المقاس هنا كان واسع شوية، فاضطريت ان انا اضيقها بعد كده، يعني المقاس ده اكبر من مقاس الشنطة، فضيقتها بعد كده. هقلب البطانة على الناحية التانية، وبعد كده هدخلها في الشنطة. وده شكل الخياطة من الجوانب، وشكل تاني القماش من هنا. شايفين الخياطة كانت واخدة الشكل ده، تنية القماش وتنيته من فوق برضو، وده هيكون شكل الخياطة. بدخل البطانة جوه الشنطة بعد ما قلبتها، وبفردها كويس جوه وبعدلها. بعد كده أبدأ أخيطها بإبرة وخيط ملابس، وأخيط طرف القماش مع الشبك بالطريقة اللي احنا هنشوفها دلوقتي.
بكمل الخياطة بنفس الطريقة لغاية لما تنتهي بالشكل ده. ممكن اثبت البطانة بغرز صغيرة في الجنب او عند قاعدة الشنطة. دلوقتي هخيط القفل المغناطيس، هحدد مكانه في النص بالظبط واخيطه بإبرة وخيط ملابس، والجزء التاني من القفل هخيطه بنفس الطريقة. انتهيت من خياطة القفل زي ما احنا شايفين، والشنطة بتقفل بالشكل ده. اخر خطوة هتكون هي تركيب السلسلة المعدن او الحزام. الحزام ده احنا هنا في مصر بنسميه الحزام الهندي. فهنشوف ايه إيه اللون المناسب وايه الاكسسوار المناسب او المطلوب، ونثبت السلسلة في الجنش. بكده تكون انتهت الشنطة وانتهيت من كل الخطوات. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، والفيديو يكون مفيد لكل محبين شغل الكنفة البلاستيك. تجربة جديدة بخيط مختلف ونوع مختلف من الشبك. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.